عندي مفاجأة لكم شباب. شنو المفاجأة مالتك؟ شباب، جمعت لكم عيديات. شنو انا ما تعطيني عيدية؟ هاي شو تبكين؟ ما تعطوني عيدية، ردت العب وياهم. تلعبين وياهم؟ هاي فلوس اكثر من فلوسهم ولعبي اكثر من عندهم. شو بكم قاعدين هنا؟ خلصنا فلوسنا. والله تستاهلين مليون لايك. والله تستاهلين مليون اشتراك.